السلام عليكم. السلام عليكم. سلام عبد الرحمن. سمحوا لنا حيتاش تقطع لو لايف. سمحوا لنا غير باش نقادو لو تليفون باش يكون اللايف كيبان مزيان. كيف كتعرفوا فاش كتكون اون ديريكت ما كتقدرش تبريباري من قبل. اكزاكتومون. سمحوا لنا. دونك مرحبا بكم، مبروك عواشركم اللي يلاه التحق بينا. كنفكركم باللي هذا اللايف خاص بمسابقه الحولي بدرهم. اكيد شفتوا كاملين اللايف ديال نهار الجمعه اللي وريناكم اكزاكتومون كان في الديبو ديال جوميا في ساسفا فين وريناكم الحواله اللي شرينا على قبل هذه المسابقه هذه. دونك كنقول لكم عاوتاني مبروك عواشركم، مبروك عواشرك عبد الرحمن. دونك غنشرح لكم فيت في هذه المسابقه شنو هو البرينسيپ ديالها. دونك المسابقه هذه كنديروها حنا جوميا كنستغلوا جميع لي زيفينمون اللي كيوقعوا في العام باش نكافئوا الزبناء ديالنا. واليوم عندنا ليفينمون القريب والعيد اللي قريب والعيد الكبير. دونك المسابقه اللي نظمنا من خلال هذا على قبل هذا ليفينمون هذا هي مسابقه الحولي بدرهم. دونك غنشرح لكم كومون سا سباس. خصكم دابا تكونيكتاو في لابليكاسيون حيت البرودوي راه اون لين في لابليكاسيون ديالها وتقلبوا على الحولي فين مخبي في لابليكاسيون. دونك سواء غادي يكون في جهه الحوايج جهه الالكترونيك ما عرفناش. عبد الرحمن بعدا راه عارف ما بغاش يقول لي من الصباح. عبد الرحمن قدر تقول لنا. دونك اون فيان داكتيفي لو برودوي كاين دابا في لابليكاسيون ما كاينش في لو سيت. الناس اللي كاينين في لو سيت خصهم ينستاليو لابليكاسيون بيان سور باش يقادوا لي زانفورماسيون ديالهم في لو كونت ديالهم، لادريس دو ليفريزون، نيميرو التليفون، السميه والكنيه اكسيتيرا. اكزاكتومون. وبيان سور بغيت غير نشرح لكم واحد القضيه، سي كو المدن اللي غنقدو ليفريو هما المدن اللي كيوصل لهم لو سيرفيس ديال لا ليفريزون ديال جوميا اللي كاينين في لو سيت. الا بغيتو نقدر نقول لكم المدن اللي كاينين. وي اكزاكتومون. مي هادوك الناس اللي بعادين على ديك المدن راه يقدروا يشاركوا ولكن يديروا اون ادريس دو ليفريزون اللي كاينه في هاد لي فيل هاد. ولي فيل الكبار راه قرابين لكلشي على ما اكزاكتومون. دونك خصكم تعرفوا بلي هاد المسابقه هادي تبقى السيمانه كامله، تبقى 5 ايام، اليوم 3 4 الخميس الجمعه. دونك كاين 5 الحواله للربح. دونك ساهل بزاف. دخلوا دابا لابليكاسيون قلبوا على الحولي فين غتلقاوه حتى هو بحال لي برودوي العاديين اللي كيتباعوا في لابليكاسيون، ولكن حنا خبيناه في لي كاتيجوري وحده من لي كاتيجوري اللي كاينين في لابليكاسيون. دونك نتوما خصكم تدخلوا دابا تقلبوا تشوفوا اي غادي تلقاوه ان شاء الله. بيان سور اجوطيوه لو باني ديالكم بحال غتشريوه. اي بيان سور اللي يقدر يفاليدي راه ماشي حيت دزتيه في الباني يعني راك ربحتي. خصك تكمل لا فاليداسيون ديال لي زيتاب باش دوز لا كوموند وتطلع لك فوتر كوموند ايتي فاليدي عاد كتسمى شريتيه. دونك المدن غيتا اللي كاينين قول لنا عبد الرحمن. هما اللي غادي نقدو ليفريو هما عين حروده، بن سليمان، بوفكران، بوقنادل، بوزنيقه، كازابلانكا، الحاجب، الجديده، المنزه، فاس، قنيطره، خريبكا، مراكش، مكناس، محمديه، مولاي يعقوب، ويسلان، ولا الطيب، غابه، صافي، سلا الجديده، صالح، سيدي غانم، طنجة، تمارا اي تولال. De toute façon راح حطينا لكم ان كومونتير لو لين اللي يمكن لكم تدخلوا دابا وتشوفوا فيه المدن اللي تقدروا ليفريو فيهم. دونك نعاود نذكركم دخلوا دابا لابليكاسيون قلبوا على الحولي فين غادي يكون عبد الرحمن. دونك جو بونس لي كونديسيون خصكم تكونوا قريتوهم ديجا حيت دابا خصكم تمشيو تقلبوا على لو برودوي في لابليكاسيون. اكزاكتومون. خصكم تكون عندكم اكثر من 18 عام باش تشاركوا، تكونوا ماشي اكثر من 18 عام. مي اون فيت في لا ليفريزون خص لا كارت ناسيونال تكون فيها السميه والكنيه اللي كاينه في لا كوموند. اكزاكتومون. دونك ملي غنقول ليفريكم خصكم توريو لا كارت ناسيونال، خصكم تكونوا ساكنين في وحده من هاد المدن هادي ولا دايرين لادريس دو ليفريزون تما وغتكون اون طونطاتيف دو ليفريزون يعني باش ياكدوا معاك الوقيته ديال لا ليفريزون فوقاش غادي يجيو يليفريوك لو سيرفيس ديال لا ليفريزون باش تكونوا نتوما ديسپونيبل في ديك الوقيته. وحاجه اخرى هي ان ملي غادي يعطيوكم الكادو ديالكم اللي هو الحولي يعني ضروري تاخذوا اون فوتو معاه باش كتولي تبوبليا في فيسبوك بيان سور باش نبينوا كوم كوا لي كليون بلي راه كاين كيلكان كيربح ديك لو برودوي. دونك دابا مازال حتى واحد ما ربح. دونك كنتسناو في الفائزه الاول يبان. دونك دخل دابا لابليكاسيون اكتيفي لابليكاسيون. سيكو كونت بيان سور في لابليكاسيون ديال جوميا. قلب على الحولي فين كاين فين مخبى. عبد الرحمن راه مازال بغاش يقول لنا فين كاين، عطينا شي انديس شي حاجه. الناس راهم ديجا كيقلبوا ابخي غادي نقدروا نعطيو دي انديس باش داكور. دونك يدوز شويه د الوقت عطاوكم دي انديس. دابا غير دخلوا قلبوا عليه فين يكون في الحوايج. الا عندكم شي اسئله تقدروا تسولونا في لي كومونتير بيان سور. اكزاكتومون بيان سور. بزاف ديال لي كومونتير شفت باللي ديك السيمانه ملي درنا اللايف مع الحواله كيقولوا لنا علاش ما كديروش الخير، عطيهم الناس اللي محتاجين. خصكم تعرفوا بان جوميا عندها ان ديبارتمون ار اس او فين كدير الخير وفين كتكلف بالجمعيه. عندها علاقات مع جمعيات وفين كدير بزاف ديال لي زاكسيون. دونك هذاك الشيء ما كنكومونيكيوش عليه حيت الخير ما كيتقالش، مي هادشي كوميرسيال اللي كنبغيو حنا نكافئوا به الزبناء ديالنا.
دونك ضروري ما كندير pour les clients fidèles اكزاكتومون. دونك دابا دخلوا دابا لابليكاسيون اليزي بالزربه كما العاده كما لي ميغا كادو كما البلاك فرايداي ديما كنديروا بحال هاد المسابقات وبحال لي زينيسياتيف. دونك دابا دخلوا لابليكاسيون رافريشيوها مزيان قلبوا على فين يقدر يكون الحولي اجوتيو لو باني ديالكم. دونك كنشوف في لي كومونتير الناس كيسولوا واش لقى شي واحد راه باقي حتى شي واحد ما لقى ملي غيلقى غادي نقولوها لكم. باقي الناس كيقلبوا دونك غير سيروا قلبوا عليه فين غيكون. دونك في نظركم نتوما فين غادي يكون تقدروا تعطيونا دي بروبوزيسيون وانا الا بانت لي شي بروبوزيسيون قريبه ولا صحيحه غادي فوالا. دونك عبد الرحمن اللي حط لو برودوي هو اللي عارف فين كاين اين كاتيجوري. اي دابا شويه عندنا لي زانديس غير على ما الناس يدخلوا لابليكاسيون يبداو يقلبوا. دونك حنا غير تبانوا لنا كاملين في لابليكاسيون بيان سور غنعطيكم لي زانديس. دونك لو برودوي باين فيه لا فوتو ديال الحولي هذه اول حاجه. وي مكتوب عليه حولي سردي سي سا وي. اي لا فيش دو برودوي ديالو راه بحال كاع المنتوجات اللي كتبيع في جوميا خصكم تاجوتوه لو باني وتشريوه بحال اللي كتشريو اي برودوي في جوميا كما العاده عاد تسمى بلي تاكتيفا لكم ديال بصح. دونك بيان سور كما العاده اللي كيكون سريع هو الاول هو اللي كياخذ لو كادو. هذا الكادو عنده واحد لو بري سامبوليك اللي هو 1 درهم مي سي ان كادو ليكم للزبناء ديالنا ديال جوميا. اي غادي يبقى هاد السيمانه كامله المسابقه غتسالي حتى نهار الجمعه. دونك كاين 5 د الحواله للربح. دونك عبد الرحمن واش الناس مشاو لابليكاسيون شبان ليك تحركات شويه القضيه؟ وي راه القضيه محركه مي كنتسنى نشوف فواتور نو ثلاجات نو حوايج نو انتيليجون هادي نحاول يكون في الثلاجه. سمارت فون نو فيتمون نو سمارت فون نو كلشي نو عبد الرحمن. دونك خص بنادم غير يفكر شويه بعقلو غادي يقدر يعرف لا كاتيجوري. ولكن عطينا شي حوايج هكا عطينا شي انديس ولا والو دابا شويه دونك كاين 313 الواحد في لو لايف. دونك شويه يزيدوا شويه ونزيدوا نعطيو دي انديس. يلا عرضوا لصحابكم وعائلتكم باش يجيو عندنا اللايف. واحد السيد قال في لو سيت نو ما كاينش في لو سيت خصك تكون انستالي لابليكاسيون باش تقدر تشوف لو برودوي. دونك الكترونيك ما عرفتش عبد الرحمن شنو بان لك في الكترونيك نو. شي مساعده عرفتي لي كومونتير كيطلعوا بزاف والله ما انا ما عرفتش كاملين. هو اللي عارف. مي مونطر نو اكسسوار نو شويه نو كويزين نو سبادري نو. الوغ كيفاش نقلبوا على الحولي؟ عندي واحد السؤال. ندخل لابليكاسيون نقلب عليه في شي كاتيجوري سواء يكون مخشي مع الحوايج سواء مع الالكترونيك سواء مع لي تليفون سواء مع حوايج وفام الماعن ديال الدار شي حاجه. دونك الحولي مخشي مع شي كاتيجوري. غيبان هو الاول في كاتيجوري عبد الرحمن ولا لا هو في وسط لي برودوي. هو في وسط لي برودوي مخشي. دونك فريمون غير قلبوا ضروري واحد فيكم غيطيح على البرودوي سي سور. اي هادشي راه مستمر لي 5 جور ديال لا سيمين اي ضروري ما غطيحوا عليه حيت ماشي مخبي عاوتاني داخليك عبد الرحمن غير الوسط. دونك باين لو برودوي زعما راه غادي يكون في وسط لا كاتيجوري اللي داروا فيها عبد الرحمن. دونك دابا شويه غادي نقول لكم لا كاتيجوري غادي تقدروا تلقاو دغيا جو بونس. فوالا دونك غير على ما الناس يدخلوا هكا يتحركوا شويه في لابليكاسيون نعطيكم دي زانديس اللي غيعاونوكم. غيكون في الديكور. عبد الرحمن سكتي على الديكور ما كاين في الديكور. في لي بيبي قالت الحوريكم في جيت لي بيبي او حتى واحد فيكم مازال ما طاح على كاتيجوري دايوغ راه المهم لا كاتيجوري بيان سور غتبدل ما غتكونش لا ميم. وي لا تكون اليوم ماشي هي غدا. اي راه كنطمئنكم باقي حتى واحد مازال ما طاح عليه مازال ما طلع لنا حتى واحد دابا. سي اون تران دو فيريفي باقي كيبان لي لو برودوي لايف في سوبر مارشي والله ما عرفنا. ما انجل الدار بوتيتر. دونك خصنا نقلبوا دخلوا دابا لابليكاسيون قلبوا نتوما كتهضروا معنا بيان سور باش اي بيان سور حنا ملي غطيح لا كوموند غادي نقولها لكم. دونك غادي نزيد نصبر واحد دقيقه ونص الا ما لقى حتى شي واحد غادي نعطيكم انديس. فوالا صافي نبقاو نعذبوا لي كليون ديالنا كيبقاو يمضريو في لابليكاسيون ملتي ميديا الكتروميناجي بوتيتر الكتروميناجي قالنا عبد الرحمن لا. واش كاينين في لي بانيير كاينين وسط ملي غتدخل كاتيجوري مثلا غطابي الكترونيك الوسط كيطلعوا لك لي برودوي الحولي راه وسط منهم ماشي الكترونيك
مثلا زعما غير قلت مثال الى مثلا ماكياج كنتخيل حولي وسط ماكياج غادي يكون باين. انا لقيتو واحد قال فين لقيتيه نشوف باقي باقي ما تكومونداش. يمكن غير نلقاها مازال ما كوموندا. فين لقيتيها يا سيدي عتقنا؟ حتى حنا باقي ما مشيناش نتغداو، خصنا نلقاو دغيا باش نمشيو نتغداو انا وغيت. هادشي صعيب بزاف والله سيدي ما صعيب. غادي تدخل لابليكاسيون طابي اي كاتيجوري طاحت لك في بالك هي الاولى ما تبقاش طابي الثانيه هو راه كاين الوسط. خدموا غير لا لوجيك. الا كنتي ان كليون اللي كتكوموندي ديما من جميع غادي تلقاه دغيا. هادشي صعيب بزاف. لا والله ما صعيب فريمون. دخل دونك ساره كتقول فسروا. احنا فسرنا بلي لو برودوي غادي يكون لايف في لابليكاسيون ماشي في لو سيت في واحد لا كاتيجوري. يسوفي انك تدخلي لا كاتيجوري اللي فيها لو برودوي وغادي تقلب في وسط لي برودوي ملي غادي تلقاه غادي تزيدو في الباني وغادي تفاليدي لا كوموند. دونك بالنسبه للناس اللي كيعرفوا شنو هي كاتيجوري هي فئه المنتوجات بحال الملابس بحال الالكترونيك بحال مثلا ديكور. هذوما لي كاتيجوري. دونك هو واحد التجمع ديال المنتوجات. دونك انت غادي تدخل غتقلب على واش كاين في ملابس واش كاين في ديكور الكترونيك اي حاجه يمكن يكون الحوالين في وسط منها ديك الكاتيجوري. دونك الهدف ديال المسابقه هو تقلب مزيان في الابليكاسيون. دونك كنطلبوا منكم دابا كاملين هذا. دونك دابا عبد الرحمن دونك غادي نعطيكم ان انديس. لو برودوي دابا كاين في واحد لا كاتيجوري. لا كاتيجوري بيان سور اللي قريبه عبد الرحمن شي حاجه ديال لا نوريتور سوبر مارشي. لا كاتيجوري سوبر مارشي. وي دونك لا كاتيجوري هي سوبر مارشي. دخلوا دابا حيت اللي غادي يكومونديو الاول هو اللي غادي يربحوا. دونك في ايبيسري سوبر مارشي دخلوا غتلقاو الحوالي تما. عبد الرحمن ميرسي ما عذبتيهمش بزاف. الثمن ديالو هو ثمن رمزي هو درهم بحال خديتيه فابور. هو اصلا هديه سان كادو من جوميا للزبناء ديال الوفيين كتحتفل معكم بالعيد الكبير. دونك كل نهار بوندون 5 ايام غادي يكون حولي للربح. دونك فوالا. دونك غادي يكون ديجا دخلتو جوبونس لا كاتيجوري ايبيسري ولقيتو الحولي. طمنونا بلي لقيتو الحولي. مازال ما كومونداوش. مازال ما تكومونداش. دونك باقي عندكم الحال فين تكومونديو. غير نتوما طمنونا بلي لقيتوه في لا كاتيجوري ديال الايبيسري ولا السوبر مارشي في السيت. الوغ دخلوا لابليكاسيون سوبر مارشي وغتلقاو الحولي تما يكومونديو بالزربه. واحد السيد قال لي لقيتها. دونك كوموندي سيدي بالزربه. عبد الرحمن لابليكاسيون تقالت سي نورمال حيت كاين بزاف ديال الناس. كاين ترافيك. دونك كاين ترافيك بزاف لابليكاسيون. عبد الرحمن راه هنا باش يقاد داكشي ومازال ما طاحش عنده لا كوموند حتى هو يقابل شكون اللي غيكوموندي. كوثر قالت لنا قبيله قلت لكم سوبر مارشي برافو. اي جيسبر بلي قدرتي تكوني كومونديتي. جيسبر. دونك سور لابليكاسيون دابا في لا بارتي ايبيسري راه كاين الحولي. غتلقاوه وسط لي برودوي ديال ليبيسري كومونديو بالزربه حيت اللي جا الاول والله ياخذ الاول. اي بور لانستون لا با انكور دو كوموند. دونك كنتسايلو كاملين شكون هاد سعيد الحظ اللي غادي يربح الحولي بدرهم. نقدر نوريهم لو برودوي في لابليكاسيون. وي دونك عبد الرحمن لقاه ها هو. ما غنوريش بزاف باش ما ابراهيم كتسولني كي دايره هاد المسابقه. غادي نعاود نشرح حيت مازال باقي الحال فين تعرف. حيت المسابقه مكمله حتى نهار الجمعه. دونك كل نهار مع الجوج غنحطوا حولي بدرهم للربح في وسط لابليكاسيون ديال جوميا. غير لابليكاسيون سي بون حولي كوموندا. سمحوا لنا واحد الدقيقه. مونطون سردي.
دونك دابا غادي نقول لكم شكون اللي ربح الحولي اي المسابقه كما قلت باقا مستمره المهم خصنا بعدا نفيريفيو لا غادي نعيطوا للسيد لايف دابا اللي ربح، غنعيطوا ليه لو كليون اللي ربح غنهضروا معاه. اي اونتر طون بغيت نقول لكم بلي هاد المسابقه غتبقى حتى الجمعه، دونك عندكم مازال 4 ايام باش تربحوا. دونك الحولي ديال اليوم غادي تليفرا غدا، وديال الثلاث يتليفرا الاربعاء، وديال الاربعاء غادي يتليفرا الخميس، وديال الخميس غادي يتليفرا لو جور ميم اكزاكتومون ديال الجمعه يتليفرا لو جور. اي سي فو بلي غدا عاوتاني حاولوا، دونك فريمون غتدخلوا لابليكاسيون تلقاو اليوم كاينه في ليبيسري، غدا ما غاديش تلقاو يكون في ليبيسري، غادي يكون في كاتيجوري واحده اخرى. دونك ساهل كتدخل لا كاتيجوري بيان سور ديما نعطيكم دي انديس باش نعاونوكم. اي بحال هاد الكليان هذا اللي فاز اللي شرا حوالي بدرهم، دونك فريمون غير دخل لا كاتيجوري بس فاصون غنعيطوا ليه عاودنا التجربه ديالو دابا تو سويت. دونك جو بونس هو احسن، غادي يعاود احسن مني كيفاش دار. دونك غير بقاو معنا، غادي نتصلوا بالسيد اللي ربح باش نهنئوه يمكن نفاجئوه بهذا الشيء. الوغ سهام كتسولني فين كان في لا كاتيجوري ايبيسري سوبر مارشي اليوم كان في سوبر مارشي. الوغ الناس كيسولوني كيفاش يمكننا نشاركوا، دونك كل نهار مع الجوج غنطلقوا الحولي بدرهم في لابليكاسيون ديال جوميا. دونك عندنا غادي يكون مخبي في شي كاتيجوري، انت غير دخل قلب على الكاتيجوري اللي يقدر يكون فيها الحولي مخبي، حنا ما كنعرفوش حيت كل نهار كاتيجوري جديده. اي غطيح فيه ان شاء الله وكومونديه واجوطيه لو باني ديالك. دونك اليوم كان في ليبيسري، غدا غادي يكون في شي حاجه اخرى عبد الرحمن. وي دونك غدا تعاونوا معاه ثاني في شي انديس ياك ضروري. دونك اون غابلي السيد اللي ربح كاين في مراكش. دونك سميتو غالي سي سا غالي. دونك غالي غنعيطوا ليه اون ديريكت معاكم باش نفاجئوه وباش نخبروه بهذا الربح ديالو. دو فاصون غادي يكون عارف راسو ديجا، دو فاصون غادي يكون اكزاكتومون حتى تطلع لي لا كوموند. وعليكم السلام السلام. عليكم سي غالي. سي الغالي معنا. دونك اسيدي توفقتي باش تكوموندي لو موطون، كنتي انت هو الاول اللي قديتي تكوموندي الحولي بدرهم واحد. تقدر تعاود لنا التجربه ديالك؟ مبروك هذا. ها ها دخلت للسوبر مارشي وقلبت ها لقيتيه؟ ولقيتو. هذا الشيء اللي كاين. مبروك عليك اسيدي، مبروك عليك الحولي مهدى من دار بجوميا، مبروك عليك. دونك السي الغالي راه غدا ان شاء الله غادي يجيبوا لك الامانه ديالك. شكرا بارك الله. دونك هنا في اللايف معنا اكثر من 300 شخص كيهنئك وكيشارك معاك هذه الفرحه هذه، دونك مبروك السي عليك. الغالي عافاك. خص ملي غادي يتصلوا بك لو سيرفيس ديال لا ليفريزون غادي يديروا معاك واحد الوقيته ضروري خصهم يلقاوك، وخصك تعطيهم لا كارت ناسيونال ياك السي الغالي، وغادي ياخذوا لك التصويره مع لو مونطون. ياك موافق على هذا الشيء؟ ماشي مشكل. نعم اسيدي، شكرا بزاف وبصحه وراحه. بارك الله فيك. صحه وراحه. صحه وراحه. مبروك. دونك بالسلامه اسيدي. سلامه. بارك الله. دونك فوالا، دونك الف مبروك على السي الغالي اللي ربح مدينه مراكش اليوم. دونك الحولي كان مخبي اليوم في ليبيسري، غدا غنخبيوه عاوتاني في شي كاتيجوري وحده اخرى في لابليكاسيون. دونك مع الجوج عاوتاني لايف واحد اخر غدا ان غادي شاء الله. تشوفوا اون لايف فائز واحد اخر، وكونوا واجدين في لابليكاسيون. كنقول عاوتاني مخبي في شي كاتيجوري، عبد الرحمن يقدر يعاونكم عاوتاني غدا كيما عاونكم اليوم. دونك غدا ان شاء الله كونوا في الموعد مع الجوج، والف مبروك للسي دونك اليوم السي الغالي من مراكش، نتمناو غدا شي واحد اخر من مدينه اخرى ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. دونك شكرا لكم بزاف، شكرا ونتلاقاو غدا مع الجوج. بسلام عليكم. سلامه.